كوضعيات للقياده موجود ال Eco Pro و Comfort اللي هو الراحة و Sport mode، اقصى اداء ممكن للسياره. السيارة عن جد سريعة نسبة تناسب مع حجمها، هي سيارة مو رياضية، بس شوفوا التسارع، هاي احنا صفر.